الله عز وجل يقول: وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. أمرهن بإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. لماذا خص الصلاة والزكاة؟ يمكن أن يقال والله تعالى أعلم إن الصلاة هي رأس العبادات البدنية، والزكاة هي رأس العبادات المالية. ويمكن أن يقال إن سعادة العبد دائرة بين أمرين: الأول حسن الصلة بالله عز وجل، والثاني الإحسان إلى الخلق. ورأس الصلة بالله وحسن الصلة بالله هو الصلاة، ورأس الصلة بالخلق والإحسان إلى الخلق هو الزكاة، أن يحسن الإنسان إليهم بماله. فقال الله عز وجل: وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة. وانظروا كيف عبر الله عز وجل كما هي العادة في القرآن: وأقمنا الصلاة. أقمنا الصلاة، ما قال وأدينا الصلاة. وهذا فيه جواب كبير لسؤال يطرح دائما، ولربما نسمع أجوبة بعيدة. لربما نسمع من يقول بأن الصلوات كالدواء، إذا أخذت في أوقاتها أدت الثمرة ولو بعد حين. نقول لا حاجة لهذا الكلام. الله قال وأقمنا، والحكم المعلق على وصف يزيد بزيادته وينقص بنقصانه. الحكم في قول الله عز وجل: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى، لأن الصلاة تنهى، لأن إن تدل على التعليل. أقم الصلاة لأن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الحكم أنها تنهى عن الفحشاء والمنكر، والوصف إقام الصلاة. الحكم المعلق على وصف يزيد بزيادته وينقص بنقصانه. معنى هذا الكلام أنه على قدر أداء الصلاة، على قدر إقامة الصلاة، على قدر ما يكون تأثيرها في نفس المصلي. هذا هو الجواب، والله تعالى أعلم.